يسعد مساكم مستمعينا على هواء أمواج FM من مدينة اللاذقية وببرنامج هوانا غير. دايما مستمعينا مثل ما تعودنا ببرنامجنا بيكون معنا نجم عبر التليفون لحتى نعرف أخبار ونعرف جديد، وأكيد نسمع ونسترجع أغاني. لليوم مثل ما ذكرنا ضيفنا لليوم هو فنان سوري بكل معنى الكلمة، هو نجم صوته رائع جدا، هو شاعر ملحن مطرب فنان تشكيلي بنفس الوقت. لليوم صار معنا الفنان عادل جراح على التليفون. يسعد مساك، مساء الأنوار من اللاذقية لعندك. يسعد مساكي ومساء مستمعين إذاعة أمواج بسوريا كلها وباللاذقية تحديدا. يا أهلا وسهلا فيك. أنا وجهت تحية مسائية من عنا من اللاذقية لحلب، وحلب دايما يعني تستضيء بأنواركم وبأمواجكم جماعة اللاذقية. يا أهلا وسهلا فيك. فناننا الشامل لليوم مثل ما قلت، يعني حضرتك شاعر ملحن مطرب فنان تشكيلي، يعني هيدا الفنون كلها، يعني الفن التشكيلي لحاله بده روح نحطه من خلال يمكن روحنا نحن نجسدها بالفنون يعني بالرسوم. فما بالك إذا كنت أنت شاعر بتكتب شيء جدا جميل، كنت بتلحن وكمان ذات صوت رائع وفي حنية فظيعة، يعني أنا ما بعرف شو بدي أحكي. تسلمي. فهدول وقت بيجتمعوا كلهم قد ايه يعني بتحس حالك من الاشخاص المحظوظين؟ انا بشوف انه الفن كتلة لا تتجزأ. يعني الانسان الفنان لازم يكون فنان بكل شيء، حتى بالتعامل حتى بالاخلاق. فلما بيكون بيغني بيكتب شعر بيلحن بيرسم، ف يعني هذا الشيء ما بيكون متطفل عليه، لانه هو عم يكملوا بعضهم، هدول الاشياء عم يكملوا بعضهم. يعني أنا بشوفه ما بيتجزأوا أبدا. حلو. يعني هلأ نحن لأن يمكن كنا معودين بالفن نشوف حدا بيغني إنه في حدا بيكتب، حدا شخص آخر بيلحن، أو حتى كمان يعني إنه بعيد ما نلاقي إنه فنان بيمتلكن لهدول المهارات، وبالإضافة للفن التشكيلي حضرتك. لليوم عادل أنت شقيت طريقك بحالك بنفسك، يعني ما اعتمدت على حدا. وأيضا بدنا نخبر مستمعينا أنه أنت بتعزف، وقالتك المفضلة الجيتار؟ لا البيانو. أيه. ولكن بتعزف جيتار؟ ايه طبعا. بس منين جبتي هالمعلومات؟ لا ما بينخفى على حدا. تمام. هلا يمكن أنت بتقول باعتبار الجيتار هو له قدرة محدودة يمكن؟ لا ما بشوفه هيك، بس أنا بشوف البيانو بيعبر عني أكثر بحنيته أنا هيك بشوفه، يعني بامتزاج الأبيض مع الأسود. الكونتراست تبعه بيقدر يعبر لك عن الغضب بلحظة معينة مع الحنية موجود فيه بهذا الشيء، فأنا بحبه يعني هيك. سبحان الله، كثير حلو. طيب اليوم ما في فنان سوري إلا وغنى للبلد، يعني بعيدا عن أغانيه الخاصة. لليوم غنيت راجع على سوريا، وهي من الأغاني جدا جميلة، كلمات الشاعر صفوح شغالة وألحانك. شو بدك تحكي لنا عن هيدا المزيج اللي موجود داخل كل فنان سوري، انه يحكي عن هيدا الوجع اللي نحن عم نتعرض له من 5-6 سنين يعني لهلا؟ يعني هذا الجواب رح يكون جواب كمان للكلام اللي قبله كنا عم نحكيه. نحن عايشين بظل حرب، بظل أزمة عم تخلق مننا جواتنا انفعالات. هالانفعالات رح تنسكب يعني قولا واحدا على شيء أمامنا. فنحن يعني ممكن نقدر نسكبها مثلا على ورق، يعني ممكن اللوحات العالمية اللي بيشوفوها الناس بيقولوا انه شو هي، ما لها معنى. هي بتكون عبارة عن ألوان ومزيج ألوان. وين بيكون قيمتها، وين بيكون معناها بأنه فيها روح هذا الشخص، حس بشيء كتير كبير فسكب روحه على هاي الورقة أو هاي المكان اللي رسم فيه هذا الشيء، فطلع روح. ونفس الشيء نحن عايشنا أزمة، عايشنا حرب، عايشنا دمار. في شيء من جواتنا تفتت برحيل ناس منحبهم، باستشهاد شهدائنا الرحمة لأرواحهم. فهذا الشيء أكيد رح ينطلق كوجع، ونقدر نعبر عنه بأغنية، بكلمة، بلحن، بلوحة. هذا الشيء لازم يطلع. خلينا نسمع شوي. عم نسمع راجع على سوريا، رح نرجع نكمل. سوريا جواتي راجع والسيناس هنا لي واخواتي، أنا سوري ومن
سوريا جواتي، لو كانت مرة الكاس وكانت جسام كبار، لو كان نجمنا عادل اليوم أغانيك فيها شعر مغنى. يعني هلا أغلب الأغاني اللي بتغنيها حضرتك هي عبارة عن شعر، وكمان أنت بتكتب شعر. تمام. يمكن هذا الشيء قليل اليوم. يعني اليوم الفنانين بيحكوا بيغنوا يمكن اللغة المحكية صارت بالأغاني. اليوم أنت أخذ هيك منحى مختلف تماماً عن اليوم عن الفنانين الآخرين. يعني هلأ أكيد في مثل حضرتك يعني كمان بيغنوا شعر يعني بأغانيهم. اليوم أنت كيف بتلاقي يعني إنه أنت فقط رح تبقى بهذا المسار على طول؟ الفصحى باختياري للكلمات ما هو القصد. يعني أنا لما بحاول اختار قصيدة بالفصحى القصد بيكون المعاني اللي جواتها. طبعا أكيد سرد الفصحى كأغنية فيه عبق جميل، عبق التاريخ والماضي. نحن بالأخير صحيح. عرب وسوريين. صح. ولغتنا يعني اللغة العربية وحتى لغة القرآن. فأكيد برنين اللغة العربية في إيقاع جميل جدا. مزبوط. بس أنا ببحث عن الفحوى بالقصيدة، عن المعنى أكثر. تماماً. حتى هون بدنا ننسى كمان في نقطة جدا مهمة كمان، صعوبة. يعني هيدا الموضوع مو أي مطرب يمكن بيقدر بيتقن هيدا الموضوع. هذا الشيء كنت رح أقول لك إنه في كتيرين غنوا فصحى، بس أنا يعني ما بكتفي بس إنه غني فصحى. أنا بحاول حتى ألفظ الحرف صح كما يجب أن يلفظ. يعني ممكن في بعض الكلمات إنه بيسمع حدا بيقول لك لا مو هيك، لا هي هيك. يعني أنا لو كانت الكلمة غير مطروقة للأذن كما أنا عم بلقيها، بس هي هيك لازم تكون، وببحث عن الصح دائما. يعني بتحب يكون شغلك يعني بإتقان شديد. تماما، لأنه بالأخير نحن عم نغني لغتنا العربية الفصحى. ممكن العمل يوصل لناس بأوروبا يعني مثال يسمعوا هذا الشغل، إذا ما كان كتير صح فمعناتها رح توصل لغتي العربية الفصحى بطريقة خطأ. صح. يعني أنا ما بيهمني بس والله كلمة حلوة عم بتناقلها، لا، أنا عم أقدم هون رسالة بلغة عربية فصحى. لغة ممكن تكون كتير من الناس مثلا نسيت مع مفرداتها، نسيت معانيها، وفيها يعني تحمل معاني قيمة جدا، فلازم أقدمها بالطريقة الصح. جدا جميل هذا الكلام. مثل ما ذكرت الفن رسالة، اليوم عم نلاقي هيدا الرسالة عم تصل أو عم تتأدى بالشكل المطلوب؟ عم تتأدى إيه، بس عم تصل مو ضروري تصل، لأنه الوصول له يعني خطوات، له خطوات. وأنا عم حاول قدر الإمكان، كوني أنا أحيانا بأنتج وأحيانا بشتغل كل شيء بنفسي، فما فيني وصلها لأقصاء الدنيا. نحن بظل شركة إنتاج، يعني أكيد نحن بنفتقر لشركات الإنتاج بسوريا وشركات الترويج، مو بس إنتاج. يعني في شيء اسمه توزيع إعلامي وإعلاني لهذا الشيء بيروجوه. يعني التسويق، حتى نحن ما عنا تسويق تماما، نحن ما عنا تسويق ولا عنا إنتاج، وهذا الشيء كتير عم يسبب عوائق لانتشار أي فن عم نحاول نصنعه ونقدمه. مزبوط. ولكن اليوم كمان في موضوع يمكن كمان خدم الفنانين، هو الميديا. اليوم عالم الميديا اللي نحن فيه، يعني وين ما كان الشخص بيقدر يحط على اليوتيوب، وبتقدر أنت حتى تعرف عدد المشاركات، عدد الناس اللي وصلت لإلى الغنية. يعني هذا شيء كمان كيف أنت بتلاقيه؟ أنا بشوف الميديا أكيد عملت شيء جبار وشيء مهم كتير، يعني خدمت كتيرين ناس. أكيد بزمن عبد الحليم حافظ مثلا كان يفتقر للفيسبوك مثلا واليوتيوب، وأكيد يعني تعبوا بزمانهم أكتر لحتى قدروا يوصلوا. بس حاليا نحن عنا بقى في شغلة تانية، هي كم كبير من الفنانين. الكم الكبير عم يخلي إنه الساحة كتير كبيرة مليئة، يعني الوصول صعب، أكيد صعب مهما كان. يعني إذا ما كان في دعم وفي مثابرة بهذا الموضوع وناس تتبنى هاي القصة، مستحيل يعني إنه الإنسان يوصل رسالته كما يحب. صحيح، معك حق. بظل هيدا الانتشار يعني وبظل هيدا يعني الزحمة، بدنا نقول الزحمة تماماً بالساحة الإعلامية تماما. يعني بستان مليء بالزهور، ربما تكون ما كلها نظرة، ما كلها جميلة، ما كلها ملونة، بس مليء بالأخير. كل الناس عندهم فن على تفاوت درجات الفن اللي عم بيقدموه.
صحيح. وكلهم عم يطرحوا هذا الشيء عبر الميديا كما ولكن هي سلسلة فعلا مثل ما قلنا، يعني الشخص بده يكون موهوب، يعني العمل رح يكون ناجح، ولكن بيحتاج لخطوات، أكيد. بيحتاج لدعم، لتسويق، لشركات إنتاج، لناس يعني أكيد تكون بتدعم هذا الموضوع. طبعا أكيد. بس أنا شوفي رح أقول لك شغلة، أنا قدر الإمكان عم حاول أعتني بجودة العمل. يعني عم حاول أقدم العمل على يعني أبهى حلة وأخرجه للناس بأبهى صورة، بحيث أنه بيظل هالوضع كله وهالزحمة كما حكينا من شوي يوصل ويقتحم قدر الإمكان. وعم حاول وإن شاء الله عم نوصل لأماكن. قد ايه هذا بيتطلب منك مجهود وعمل جبار كتير بهيدا الوسط، يعني بهيدا الوسط مثل ما قلنا المزحوم، وبهيدا الحالة الصعبة اللي نحن عايشينها. فعلا هذا يعني شيء كتير متعب بالنسبة لي. أنا فعلا عم بتعب كتير. يعني لما بكون في عندي أغنية مثلا، أنا بركض لحتى ورا المخرج، بركض ورا المصورين، بختار الكادر، لأنه هذا كمان ضمن دراستي. يعني أنا كخريج كلية فنون جميلة. صحيح. يعني حتى على غلاف الأغنية، على الكفر، على الفيسبوك بتعب كتير. يعني بضل أسبوع نفسيا ماني مرتاح إنه بينزل عمل جديد. فتخيلي هذا طبعا صحيح. لازم يكون في تخصصية، يعني في أشخاص مسؤولين عن هذا الموضوع. مزبوط. بس عنا ما له موضوع. وقت صحيح، وقت بيكون في يعني عمل ضخم، مسلسل يعني إنتاج، وبيكون صوتك تتر على المسلسل، قد ايه هذا كمان شيء حلو، يعني إنه هيدا الإنتاج الضخم لمسلسل وصوتك يكون موجود فيه. قديش هيدا شيء يعني بيجمل المسلسل، أنا بلاقيه بصراحة. يعني بصراحة أكيد. يعني لما بكون مثلا المسلسل أحيانا بيكون في معاني جميلة بالمسلسل، في مشاهد معينة مؤثرة تحتاج لأغنية تلامس. يعني بدنا نذكر مسلسل العراب اللي كانت جدا جميلة، رح نسمعها هلأ كمان. تحكي لنا عنها أول قبل ما نسمعه. على الثأر ثأري ولا أحبك لا لشيء؟ أحبك لا لشيء. أحبك لا لشيء أغنية، يعني أنا لما قرأت كلماتها قبل ما أشوف حتى أي مشهد من المسلسل لامستني أنا شخصيا يعني كعادل جراح الفنان. لامستني، يعني هي بتحاكي كل أحاسيسنا تماما. أنا لامستني من جوا قبل ما أشوف شيء. وحتى أنا العراب، يعني أنا في كثير مسلسلات اشتغلت تنفيذ موسيقي، فمو بس إنه بغني فيها. يعني رح نحكي حتى عن التلحين لعدد من الفنانين. تمام. رح نحكي هلأ بالخطوة اللي بعدها، ولكن نحكي لمستك وقت قريت النص. لما يعني شفت كيف انوضعت على بعض المشاهد، فحسيت انه فعلا انا اديتها بطريقة ساعدت المشهد لحتى ينجح. يعني صدقا، مو انه مو لانه انا صوتي أكيد. لو اي حدا اداها بطريقة صح وبضمير لكان اكيد المشهد رح ينجح. لانه جردي المشهد من الأغنية أو من الموسيقى التصويرية الجميلة الموجودة بتلاقي ناقص طبعا ناقص. يعني هلأ هي مثل ما كنت هلأ عم أقول، هلأ رح نسمع مجرد السمع بلا ما نشوف المشهد، هي فعلا حاكت أحاسيسنا ومشاعرنا كلها، وحقيقة بتبكي. يعني صوتك يعني أكتر من رائع. أنا ما بعرف شو بدي أوصف الحالة. خلينا نسمع ورح أرجع أكمل معك. يلا أوكي. أحبك لا لشيء، إنما قدر قضاء الله أن أهوى وأن أشقى. أحبك لا لشيء، إنما وجع فلا أرتاح من الهوى أو أشفى. أحبك لا لشيء، إنما قدر قضاء الله أن أهوى وأن أشقى. أحبك لا لشيء، إنما وجع فلا أرتاح من الهوى أو أشفى.
فناننا عادل، بدنا نوجه تحية للشاعر السوري بحر لوديسة كمان من هون من هالمنبر. مهم جدا. يعني أنا بسميه نزار العصر. مزبوط. يعني فعلا بوجه له تحية، بيستاهل كل خير. صحيح، هو كونه كمان من اللاذقية بدنا نوجه له كمان تحية. وكمان يعني تعاملك عم بيكون مع شعراء جدا كبار وقيمين الفكر والإبداع، منهم صفوح شغالة كمان شاعر كمان مواليد حلب. يعني اليوم هيدا كمان إنه وقت أنا عم بتعامل مع أشخاص هنون جدا إلون يعني إلون تاريخهم الإبداعي بمجال الفن، فقديش هيدا كمان بيعطيك وبيحملك مسؤولية لقدام ولتأدية لسه كمان الأعمال تكون كمان مثل ما كنا عم نحكي جدا بإتقان شديد. أنا كل عمل بفكر أشتغله يعني بفكر إنه بأساسيات جماله. فلما أنا مثلا بشتغل أغنية بكون عم بكتبها بحس إنه لازم تكون تطلع بأبهى حلة. لما أنا بفكر أعمل غنية مثلا كلمات شاعر كبير مثال بحر لوديسة، لما بدي اجي لحن مثلا لهيك كلمات كبيرة، اكيد رح يكون له هيك جلسة خاصة، رح يكون له صومعة فكرية. نحترم الكلام اللي عم نقرأه، نحترم الروح اللي طالعة من هذا الفنان. مزبوط، لحتى نقدر نوصل الرسالة بطريقة صح يعني. صحيح. طيب لليوم تحكي لنا عن الألحان اللي ممكن انه يعني نعرض عليك انه من قبل مطربين انك تلحن لهم. بصراحة اشتغلت ألحان لكثيرين أشخاص يعني فنانين حلبيين وحتى من اليمن ومن الأردن. وفي حاليا عمل قريب رح يكون كتير مهم، أوبريت لفنانين سوريين عدة. رح يكون منهم حازم شريف وشادي جميل وممكن شاهد برمدة إلى آخره. الحقيقة أنا لما بشتغل لحن لأي شخص بحاول أدرس طبيعته، أدرس صوته، أدرس مساحة صوته وين بيقدر يبدع أكتر شيء. نعم. فيعني هيك بيصير. حلو. طيب شو السر بالأصوات الحلبية؟ بدك تخبرنا هلأ شو السر الأصوات الحلبية؟ يعني هي الأصوات السورية جميعا، ولكن في سر بالأصوات الحلبية نحن شفناها بالبرامج إن كان يعني اللي نحن عم نسمع أو نشوفها، يعني في سر يعني في هيك في روعة يعني وجميعة جميلة وبتصل هيك للقلب دغري. شو السر؟ خبرنا أنت. شوفي كل ركن من سوريا في سر. يعني الصوت الشامي مية الشام بتحلي صوته. الصوت اللدقاني ريحة البحر، هوا البحر، هوا الساحل بيخلي صوته بيكون هيك له نفحة من بين الحنان تبع البحر والجبل ويعني قوة الجبل. الصوت الحلبي بيتميز بقوته، الالتاء اللي جاية من ريحة قلعة حلب وهالصمود الموجود فيها، وكمان ميات حلب ظريفة. أكيد إن شاء الله بتبقى بألف خير جميع المحافظات السورية. طيب بعد ما حكينا لليوم عن الألحان وعن يعني وإنه أنت شاعر ملحن وبتغني وعن الفنون التشكيلية، وبعد ما حكينا عن كم من الأغاني حقيقة اللي نحن حاولنا هلأ هو كم منيح وكبير، لكن نحن حاولنا هلأ عم بنمرقه وهلأ رح نسمع كمان بنهاية الحلقة. شو هلأ شو عم تشتغل أمور جديدة؟ هلا حاليا أنا بصدد أغنية لحلب جديدة وطنية. الناس عم ينزلوا أغاني على عيد الحب، أغاني حب. أنا عم نزل أغنية حب لحلب. كتير حلو. يعني كلمات؟ عفوا، كلمات مين؟ الأغنية كلمات شاعر اسمه أنا آسف. هو يمكن العمل بعده ما جاهز؟ العمل جاهز. بس بالتشطيبات النهائية. ألحان ملحنة أردنية. تمام. وغنائي توزيع هاني طيفور. العمل خلال يومين المقبلين 3 رح يكون جاهز إن شاء الله. وبعده في أغنية كمان، أغنية حب، أغنية حب وباللهجة العامية كمان. لحتى نفرجي الناس إنه الشيء الجميل مو بس باللغة الفصحى، والشيء الراقي مو بس إنه فصحى، لا أبدا. الشيء الراقي بيكون موجود ما في قاعدة يعني بالفن، ما في قاعدة بأي لهجة وبأي مكان. الشيء الراقي هو نفسه.
في دايما مع الموزع بنوجه له كمان تحية للأستاذ هاني، وكمان في هارموني بينك وبينه، حتى في عدد منيح من الأغاني أنت وهو مشتغلين مع بعضكم. ايه طبعا لك أكيد أنا ما بشتغل قطعة إلا ما يكون بيني وبين الشخص أكيد في شيء مشترك وروح مشتركة أكيد. يعني أنا أساسا نحن بنشتغل سوا يعني بنفس الاستوديو، يعني أنا بلحن وهو بيوزع وبنشتغل. يعني لما بناخد مثلا عمل دراما يعني بيكون روح واحدة بإنتاج هذا العمل موسيقيا يعني. فكمان بوجه له تحية، حدا كتير حساس ومهم. واشتغلت مع موزع تاني بآخر أغنية شدي لي إيدي، سمعتوها؟ بلا أغنية بالعامية كانت مانا فصحى وفيها كمان روح جميلة جدا يعني. هلأ كمان بنحاول نسمعها. بدي منك هيك كلمة لهون لأهل اللاذقية ولإذاعة أمواج، كون نحن عم نحكي إنه بكرة بيصادف العيد العالمي للإذاعات بشكل عام، فأنت ميال إنك تسمع إذاعة كونك كتير حساس للموسيقى، أو إنه أنت من الأشخاص اللي بتحب التي في أكتر؟ عفوا ما سمعتك. انت من الاشخاص اللي بتحب، انت من الاشخاص كنا عم نحكي انه انت حساس للموسيقى بشكل عام. تمام. انت فبكره 13 شباط بيصادف اليوم العالمي للاذاعه، فكنت عم بسالك انه انت من الاشخاص اللي بتحب الاذاعه اكثر ام التلفزيون؟ بصراحه لا، انا شوفي بحب الاذاعه اكيد. الاذاعه المتميزه دائما اكيد دائما تسمع يعني مثل اذاعتكم اكيد. يعني بتشرف اللي بيسمع لان اذاعه راقيه ومحترمه. فاكيد وان شاء الله انا بتمنى لك كل نجاح وتفوق دائما، لانه بصراحه الاذاعات المهمه في البلد بينعدوا، وامواج هي اذاعه فعلا كبيره بناسها وبالقائمين عليها. فان شاء الله هيك يا رب ينعاد عليها بالخير. ينعاد عليك بألف خير، وإن شاء الله 2017 بتحمل لك المزيد من النجاح لنجمنا عادل. وكمان بدي أقول ونتمنى لك كل الخير مع بداية أكيد خلوص سوريا وإشراقة شمس جديدة على سوريا، وأكيد من خلال دايما ناطرين أعمالك الرائعة جدا. شكرا. وأنا كمان دايما بتشرف، وإن شاء الله هيك مع الأيام بنشوفك عنا بالاستوديو. أكيد أنا بتشرف كنت بدي أقول بتشرف بظهوري على إذاعاتكم. هلا بدك بتشرف بجيتي لعندكم على الإذاعة شخصيا. خليلي قلبك. شكرا كتير لك، تشرفنا بمعرفتك نجمنا عادل جراح. تسلمي وأنا اللي تشرفت فيكم، وتحياتي لكل كادر الإذاعة. شكرا لك، تحياتنا لأهالي حلب، وإن شاء الله يا رب ترجع سوريا كلها بخير وبسلام وبأمان إن شاء الله يا رب. أهلا وسهلا فيك. في دمي لأنك